ملوخية خضراء باللحمة شهية ولذيذة زي هاي، تعالوا نحضرها مع بعض. بنحتاج لملوخية خضراء وكم حبة طماطم، كم حبة توم بنفرمهم ناعم، ولحمة بنكون سالقينها ومجهزينها ومستوية بنخليها على جنب. في طنجرة على النار بنحط شوية زيت، بنقلي التوم، بنقليه كويس، بنحط عليه ملعقتين كزبرة ناشفة ومكعبين مرقة دجاج، وبنحط الملوخية فوقهم وبنقليها معهم، بنقليها شوي لحتى تنشف. بننزل فوقها الطماطم وبنقلبها شوي عشان ما تكون مخيطة معنا. بنحط ملعقة ملح وبننزل اللحمة والمي فوقها، بننزل الكمية وبنخليها تغلي شوي لحتى تستوي. شوية رز أبيض وفوقهم ملوخية باللحمة، يامي يامي، كتير طيبة وشهية، وبتقدروا تاكلوها لوحدها من غير رز. صحتين.